السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي، اليوم إن شاء الله عندنا حلقة جديدة واللي غادي نهضروا فيها على ليوتيليزاسيون ولا استعمال ديال الثلج ولا استعمال ديال السخونية. بزاف الناس تيسولوني واش هاد الحاجة ولا هاد لا مالادي غادي ندير ليها البارد ولا السخون. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نهضروا شوية ونعرفوا إمتى نقدروا نستعملوا الحاجه سخونه واشنا هي الحاجه اللي نقدروا نستعملوا وامتى نقدروا نستعملوا الحاجه البارده وكيفاش نقدروا نستعملوها. غنبداو بالحاجه السخونه. هذيك السخونيه اش تنفعنا في لو كور؟ اول حاجه تسمى لا فازو ديلاتاسيون ديال العروق. شنو هي هاد الفازو ديلاتاسيون؟ هي ان السخونيه تتوسع لينا العروق ديال الدم باش غنبسطوا الشرح، وهذه تتعاوننا فاش تكون عندنا واحد لا زون فيها اون مال فاسكولاريزاسيون وتنحاولوا حنا اننا الدم يجري فيها باش نخفضوا من لي دولور ديال هذيك البلاصه. يعني ان المشكل ديالنا غادي يكون ميسكولير، وهنا تيلعب الدور الثاني ديال السخونيه وهي لا ديتونت ميسكولير، يعني تيرخي العضله اللي تيكون فيها واحد البلوكاج ولا تكون معصبه. يعني عندنا واحد العضله اللي مشكلفه وتنانسيستي مشكلفه ماشي ملتهبه، اللي مشكلفه نقدروا نستعملوا السخونيه باش نطلقوها. سيرتو الدراسات الحديثه بينات ان بالنسبه للناس اللي عندهم لي لومباغو، يعني عندهم الظهر من التحت تيضرهم تيحسوا به مشكرف، مزيان ليه السخونيه مي ما كاينش التهاب. انا باقي تنانسيستي على ان نحسو بالظهر ديالنا اللي مشدود، ولا الناس اللي عندهم تورتيكولي حتى هما يقدروا يستعملوا السخونيه مي في لافاز اللي ما تكونش عندنا لانفلاماسيون. يعني اللي خصنا نعرفوا من هذا الشيء ان السخونيه ليوتيليزاسيون ديالها نقدروا نستعملوها في الحالات اللي نكونوا باغيين واحد ناكتيفيو الدوره الدمويه ولا لا ديتونت ميسكولير، يعني في لي بلوكاج فاش تيكون عندنا الميسكل مبلوكي ولا مشدود باش تنفعنا هاد السخونيه في لا سوبليس. يعني نقدروا نربحوا بها لا سوبليس، يعني الميسكل يتجبد، وفي نفس الوقت نربحوا لومبليتود، لان الدراسات بينات ان الا عندنا واحد لومبليتود ديال واحد لارتيكولاسيون، يعني عندنا واحد المفصل اللي مشدود، مثلا عندي اليد ديالي خصها توصل لهنا، يلا توصل لهنا، الا سخنا مزيان غادي نقدروا نربحوا لا سوبليس ونقدروا نربحوا هذيك لومبليتود اللي ما توصلش لينا. الكماله حتى هي نقدروا نربحوها. مي السؤال اللي غادي يجي من بعد، كيفاش غنستعمل هذه السخونيه؟ اول حاجه كاينين دي بوش، كاينين واحد دي باك اللي تيتباعوا في الباراميديكال في الصيدليه اللي نقدروا نشريو فيهم واحد لو جيل، راه الاغلبيه غادي يعرفوا بحال الجيل اللي تنديروا في الثلاجات ديال البحر. هذاك لو جيل تيقدر يشد لينا البروديه ولا السخونيه، تاخذوا تديروه في واحد البان ماغي وتقدر تسخنوا وتحطوا على ديك البلاصه اللي انت باغي تسخنها. ما كانش عندنا كيفاش ناخذوها، كاين حل اخر انك تدير فوطه تديرها في المسخون وتحطها على هذيك البلاصه. حتى هي هذه ميثود اللي نقدروا نسخنوا. كاينه لا ميثود المغربيه ديالنا وهي الحمام، حتى هو من الحاجات اللي الدراسات بينات ان الحمام ولا لا دوش ولا واحد ياخذ واحد الدوش اللي تكون دافيه حتى هي غادي يديتونتي هذوك لي ميسكل، غادي يرخي لنا هذوك لي ميسكل وغادي يعطينا داك لو بوت اللي بغينا اننا ناخذوا من السخونيه. سينو نقدروا هذيك السخونيه نخدموها كما تيخدموها لي كيني ولا لي بروفيسيونيل بلا الخاروج، حتى هي تتعاون واحد الاشعه اللي تكون سخونه واللي حتى هي تتصلح انها تطرخ لنا لي ميسكل وتتعاوننا اننا نطلقوهم. هذا الشيء كان بما يخص ليوتيليزاسيون ديال السخونيه. انت تقدروا يوتيليزيوها وشنو هما الادوات اللي يقدروا يوفروا لنا هذه السخونيه ولكن بطريقه امنه اللي ما نوصلوش اللي ما يتحرقش الواحد وفي نفس الوقت يستافد من داك لو بيت اللي بغينا ديالو. تكلمنا على ليوتيليزاسيون ولا استعمال السخونيه ولا الشاتلاك وكيفاش نستعملوه، شنو الادوات اللي نقدروا نديروهم باش نستعملوها. دابا جا الدور على البروديه، على الثلج. امتى تنقدروا نديروا الثلج؟ كما تنعرفوا حنا الثلج كما قلنا
في السخونيه تدير لا فازو ديلاتاسيون. دابا الثلج تيدير لا فازو كونستركسيون. اشنا هي هاد لا فازو كونستركسيون؟ وهي ان العروق في بلاصه ما تيسخنوا وتيكبروا دابا غادي يسخنوا ولكن غادي يتقلصوا. فاش ينفعنا حنا في هاد التقلص؟ هاد التقلص تينفعنا في لي ليزيون سورتو لي زونطوفس، يعني الفديع فاش تيتفدع شي واحد. علاش حنا دابا فاش تيتفدع شي واحد تنقول ليه اول حاجه خصك دير هي الثلج، باش كيما حنا تنقولوا تيوقعوا بحال دي زيموراجي، ماشي دي زيموراجي انترن مي سي دي ميكرو ديشورور، يعني دي ديشورور في لي طوندون. وهذوك لي ديشورور تيجيو من وراهم واحد لو دام. شنو هو لو دام؟ هو الدم تيتجمع لينا وتيتنفخ، هي هذيك الانفوخيه ولا الحموريه اللي تلقاو اللي تتعطينا من بعد الحريق. باش نحسوا هذا الشيء هو بليتيليزاسيون ديال الثلج، يعني هذاك الثلج اول حاجه تنديروه فوق داك لا ليزيون ولا داك لا ميكرو، داكشي علاش انسيستي على الميكرو ديشورور، باش تنحبسوا هذاك الدم ما يوصلش لنا للدم وما يوصلش لنا للانفلاماسيون. حاجه واحده اخرى اللي تنستعملوا فيها الثلج وهي كما قلت لكم لي زانفلاماسيون، سورتو لي زانفلاماسيون عند الناس اللي عندهم دي مالادي روماتيزمال، لا بي ار الاس بي ا. بزاف ديال الوقت ديال البوسي، يعني الوقت اللي تيكون هاد الناس اللي عندهم هاد لي مالادي راه تيفهموني شنو تنقول. هادوك لي مالادي ديال الروماتيزم مره حتى الا كانت عندك مثلا في يدك تتسخن عليك يدك واحد الوقت، وهنا ما خصناش نقيسوها، مي ليوتيليزاسيون ديال الثلج تتنزل لينا شويه هذاك الالتهاب، ومع الوقت راه غتنزل لينا في نفس الوقت غتنزل لنا الحرق. هنا هذه حاله من الحالات اللي تنستعملوا فيهم الثلج. كاينه حاله واحده اخرى واللي الابحاث حتى هي بينت اننا نقدروا نستعملوا فيها، وهي الفوا ابخي ولا بوست شيرورجيكال ولا بوست بلوك، يعني ابخي المريض فاش يدير لنا عمليه مثلا دار واحد الحديد ديال الركبه، بروتيز ديال الركبه ولا بروتيز ديال لافونج، نقدروا ليوتيليزاسيون ديال الثلج في ديك البلاصه. مي هنا اللي خصني انسيستي عليه هو كيفاش غنوتيليزيو هذاك الثلج، كيفاش غنستعملوا هذاك الثلج، لان الثلج الا ما عرفناش نستعملوه نقدروا هو يدير لنا غولور وهو يحرق لنا لابو ديالنا. هنا وكيما شفنا كيفاش نستعملوا السخون، دابا غنشوفوا كيفاش نستعملوا البارد. كاين دوك لي بوش اللي فيهم داك لو جيل تيستعملوا، تديرهم في الفريغو ابخي تتخرجهم، تدير واحد الثوب ولا شي حاجه واحد الزيت ولا شي حاجه عاد باش تديروا على هذيك البلاصه، ومن الاحسن تبقى تحركها بوندون واحد 10 مينوت حتى 15 مينوت باش نتفاداو ان دينا الحريق. سينو غادي ناخذوا فوطه نفزقوها بالماء مزيان، غنديروها في الكونجيلاتور اي ابخي نونفلوبيو بها هذيك البلاصه. هذه حتى هي نقدروا يوتيليزاسيون نقدروا نستعملوا بها. سينو الثلج في الماء بارد حتى هو ونخشيو فيه هذاك لو مونبر ولا هذاك العضو، الا كان في استطاعتنا اننا نديروا واحد السطيله فيها الثلج مع الماء ونقدروا نبردوا به هذاك لو مونبر ولا هذيك لا ليزيون. هذا من ناحيه ديال شنو الحوايج اللي نقدروا نستعملوهم باش نبردوا. كاينين الات وحدين اخرين ولكن هذوك عند لي بروفيسيونيل اللي تيخرجوا الثلج ولا عندهم الثلج بالغاز، وهذوك تنستعملوهم لي سبورتيف شي حاجه ديال اللي ماشي ديال بروفيسيونيل ماشي ما نحتاجوهاش. هذه من واحد الجهه. من واحد الجهه اخرى كاينين دي بان تنسميوهم حنا دي بان ايكوسي. هذوك لي بان ايكوسي هما دي بان اللي تنالتيرنيو فيهم السخون والبارد، يعني تنستعملوا واحد الباسان بارد وباسان سخون، وتنحطوا مثلا الرجل ديالنا في هذاك الباسان البارد دقيقه، باسان سخون دقيقه، ولا باسان بارد دقيقه، الباسان سخون 2 دقائق. هنا الاغلبيه تيكونوا عندنا دي غونفلومون ولا تيكون عندنا انتفاخ في القدمين. كاينين دي مرضي منهم لاغوديستروفي، دي مرض واحد الامراض اللي نقدروا نستعملوا فيهم الماء بارد الماء سخون، مي حنا استعملناها بزاف بالنسبه للناس اللي عندهم انتفاخات وعطات نتائج مزيانه. هذا حتى هو نوع من لي بان اللي تنقدروا نخلطوا فيهم هادو بجوج. بقات واحد الملحوظه، كاينين دي ليزيون اللي نقدروا نستعملوا فيهم السخون والبارد في نفس الوقت. مثال لي غونارتروز، اشنا هما الالتهابات ديال المفصل ديال الركبه. هنا عندنا جوج حاجات. الا كان عندنا المشكل باش اننا نطلقوا العضلات ديال الفخذ
مثلا غنطلقوهم. وكما قلنا حنا باش نطلقوا العضلات ولا عندنا بلوكاج غادي نستعملوا السخون. هذه من واحد هذا واحد يكون لوبجيكتيف ديالنا، اننا نطلقوا هذوك العضلات واننا نرجعوا لومبليتود. مي في نفس الوقت هذيك لاختروز غتعطينا في لارتيكولاسيون واحد الالتهاب ولا واحد لودان، واحد الانتفاخ. وهنا غادي نستعملوا الثلج. يعني ها حنا استعملنا السخونيه بالنسبه للكويس، واستعملنا باش نطلقوا لي ميسكل وباش نرجعوا لومبليتود، وفي نفس الوقت استعملنا البروديه ولا الثلج بالنسبه للمفصل باش نحيدوا داك الانتفاخ ونحيدوا. يعني هنا استعمال ديال البارد ولا السخون غيوقف على شنو لو بوت ديالنا، شنو اللي حنا تنسينو من هذاك المريض نديرو ليه باش ما نخلطوش لي دو، وفي بلاصه ما غادي نفعوه غنضروه. هذا كان الفرق ما بين البارد والسخون وليوتيليزاسيون ديالهم. وخلاصه اللي خصنا نعرفوا ان السخون بالنسبه للعصب اللي مشدود، بالنسبه للامبليتود يعني المفصل اللي ما تيتسرحش ولا ما تيتثناش ولا ما تيتطواش كامل، والثلج بالنسبه لكل شيء انتفاخات لي شوك ديريكت. يعني واحد ضربتي لي مع الحيط، ضربتي لي مع هذا باش نحيدو دي ميكرو تروماتيزم ولا دي ميكرو ديشيرور. يعني اي حاجه تنفخات، اي حاجه سخونه تنستعملوا الثلج. اي حاجه بغينا نطلقوا لي ميسكل ديالها ولا نرجعوا لومبليتود ديالها غادي نستعملوا السخون. واي حاجه اللي بغينا نقصوا من الانفلاماسيون ديالها ونقصوا من الحريق ديالها غنستعملوا البارد. Audio Jungle.